عسلامة، شنو أحوالكم؟ Bon، لازمنا نحكيو راهو، شنو هذا؟ البارح هبطت تصويرة في mes stories وانا كنت في قنطاوي، وبالحق راهو كي صورتها كنت في قنطاوي، اما مش البارح ياخي j'ai reçu plein de messages من عباد يقولوا لي وينك، نلوجوا فيك، او تبعثوا لي في des vidéos من نفس البلاصة وين خذيت التصويره. اما راكم انتوما FBI، مش normal. En tout cas, ça m'a fait vraiment plaisir. حبيت نقول لكم راهو que moi quand نعمل في des vidéos و des stories ما نهبطش في نفس الوقت اللي نعملهم، خاطر pour des questions sécurité. اما بصراحة ça m'a fait tellement plaisir. Ça m'a fait tellement plaisir les messages الكل que يمكن مرة جاية je vous donnerai في نفس الوقت، خاطر خسارة صح. كان جيت بالحق في قنطاوي راني je vous aurais tous rencontrés, je vous aurais fait des bisous, ça aurait été incroyable. Mais bon, ميسالش، مرة جاية إن شاء الله. برشا حس، برشا حس هوني. En tout cas مش البحر توا سخون. En tout cas مش البحر توا، الدنيا سخونة، donc voilà، نمشي نفرهد شوية. نبوسكم برشا.